ساعة أبوابها. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما بين مصراعين من مصاريع الجنة مسيرة 40 عاما، ولا يأتين عليه يوم وإنه لكظيظ. هذا دلالة على سعة أبواب الجنة، وأنها أبواب مفتوحة على الدوام لا تغلق أبدا. جنات عدن مفتحة لهم الأبواب. وفي تفتيح الأبواب لهم إشارة إلى تصرفهم وذهابهم وإيابهم وتبوئهم في الجنة حيث شاءوا، ودخول الجنة عليهم كل وقت بالتحف والمفاجآت من ربهم، ودخول ما يسرهم عليهم كل وقت. وأيضا إشارة إلى أنها دار أمن لا يحتاجون فيها إلى غلق الأبواب كما كانوا يحتاجون إلى ذلك في الدنيا. هذا الزحام على أبواب الجنة له دلالة على كثرة من يدخلون الجنة، لكن الأماكن محدودة والأعداد غفيرة من لدن آدم إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها، فكم سيكون نصيبنا نحن أمة محمد من مقاعد الجنة؟ هذا رسول الله صلى الله عليه وسلم يقسم أمام الصحابة مبشرا: والذي نفسي بيده أرجو أن تكونوا ربع أهل الجنة. كبر الصحابة فقال: أرجو أن تكونوا ثلث أهل الجنة. فكبروا فقال: أرجو أن تكونوا نصف أهل الجنة. فكبروا. تكبير الصحابة سببه سرورهم بهذه البشارة العظيمة، وقوله صلى الله عليه وسلم: ربع أهل الجنة، ثم ثلث أهل الجنة، ثم الشطر، ولم يقل أولا شطر أهل الجنة أي نصف أهل الجنة، فلأن ذلك أوقع في نفوسهم وأبلغ في إكرامهم، فإن إعطاء الإنسان مرة بعد أخرى دليل على الاعتناء به ودوام ملاحظته. وفيه فائدة أخرى، هي أن تكريره البشارة على أسماعهم مرة بعد أخرى يؤدي إلى زيادة سعادتهم مرة من بعد مرة. وفيه أيضا حملهم على تجديد شكر الله تعالى وتكبيره وحمده على كثرة نعمه وكرمه. لكن هل سنكون نصف أهل الجنة كما كان يرجو رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ والجواب: لا الربع ولا الثلث ولا النصف، بل أكثر. والدليل قول النبي صلى الله عليه وسلم فيما رواه عنه بريدة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أهل الجنة 20 و100 صف، 80 منها من هذه الأمة و40 من سائر الأمم. فهذا دليل على أن أمتنا ستشكل ثلثي أهل الجنة. فيكون النبي صلى الله عليه وسلم أخبر أولا بحديث الشطر وهو رجاؤه من ربه، ثم تفضل الرب سبحانه بالزيادة على هذا، وهو والله تدليل لكل فرد من أفراد هذه الأمة، وهدية ثمينة مقدمة لها من رب كريم لم تحظ بها غيرها من الأمم. أول صف هنا هو أول صف هناك. السابقون السابقون في الدنيا هم السابقون إلى الجنة. أنت وحدك من تحدد ترتيبك في صفوف الجنة، أن تتقدم فيها أو تتأخر بحسب عملك على قدر تعبك، بذلك، سبقك. الذين يحتلون الصفوف الأولى في الصلاة، في الصدقة، في التضحية، في اتقاء المحارم، في نفع الناس، في هداية الخلق، هم أولى صفوف الجنة المنتظرة على أبواب الجنة، سلعة بسلعة وثمنا بثمن. فتح الأبواب لماذا؟ من صفات أبواب الجنة أنها مفتوحة على الدوام. لماذا؟ لو طلب إليك أن تمكث في أفخم قصر في العالم وأهنى نعيم يتصوره عقل بشري لمدة شهر كامل، ثم أردت المغادرة لقضاء حاجة من حوائجك فوجدت الباب مغلقا، ماذا يكون حالك؟ لا بد أنك تستشعر الضيق وأنك محبوس، ولو كان هذا الحبس في الجنة، لكنه في النهاية حبس. فكيف إذا استمر هذا الحبس أبدا؟
في أمثال العوام يغور السجن ولو في جنينة، لأن الجنة مخلوقة بحيث توصل المرء إلى كل ما ينعمه وأقصى ما يتخيله، بل وفوق ذلك، ولأنها مصنوعة على عين الله ورعايته فقد راعت أدق التفاصيل مثل هذه وغيرها. لذا جاء في وصفها: جنات عدن مفتحة لهم الأبواب. كل ما تشتهي. وخلاصة القول وموجز الكلم أن كل ما ستشتهيه في الجنة من لذائذ حسية ومتع مادية سوف تلقاه، عفوا بل تلقى أعلى منه وأروع. ودليل على ذلك 3 أحاديث اخترتها على طرافتها لتبين ما ينتظرك هناك إن أنت اهتديت وعملت ما عليك واتقيت. ماذا مثلا لو أردت التحرك والانتقال في الجنة من مكان إلى آخر؟ فكيف يكون ذلك؟ لا أحد يعلم ذلك تحديدا، فلعل ذلك يتم في لحظة واحدة أو أقل، كما فعل الذي عنده علم من الكتاب حين نقل عرش بلقيس قبل أن يرتد طرف نبينا إليه. وهذا في الدنيا التي لا تساوي ذرة بجوار الآخرة، فكيف تكون سرعة الانتقال في الجنة إذن؟ أو لعلك تحب أن تجرب وسيلة أخرى إن كنت من عشاق أحدث أنواع السيارات وتتابع أخبار الطائرات التي هي أسرع من الصوت أو البرق. لذا ينصح أمثالك بركوب دابة من دواب الجنة التي لا تشترك مع دواب الدنيا إلا في الاسم، لكنها خلق آخر، وهو ما حدث مثلا مع عبد الرحمن بن ساعد رضي الله عنه حين قال: كنت أحب الخيل فقلت يا رسول الله هل في الجنة خيل؟ فقال: إن أدخلك الله الجنة يا عبد الرحمن كان لك فيها فرس من ياقوت له جناحان تطير بك حيث شئت. في حديث آخر أن رجلا آخر سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم بعدها فقال: يا رسول الله هل في الجنة من إبل؟ فلم يقل له ما قال لصاحبه، بل أوصد الباب في وجه كل من أراد أن يسأل بأن يفتح له باب الأمنيات قائلا: إن يدخلك الله الجنة يكن لك فيها ما اشتهت نفسك ولذت عينك. الحديث الثاني الذي اخترته لكم هو قوله صلى الله عليه وسلم: إن رجلا من أهل الجنة استأذن ربه في الزرع فقال له: ألست فيما شئت؟ قال: بلى، ولكن أحب أن أزرع. فبذر فبادر الطرف نباته واستواؤه واستحصاده فكان أمثال الجبال، فيقول الله: دونك يا ابن آدم، فإنه لا يشبعك شيء. هذا مما سيحدث في الآخرة، وأخبر به النبي صلى الله عليه وسلم الذي طوى الله له الزمان والمكان فرأى ما وراء العالم المنظور. وأخبر الحديث عن الأمر المستقبل بلفظ الماضي لأنه واقع لا محالة. خص عن رجل تمنى أمنية في الجنة قد توصف بأنها سخيفة، فقد تمنى الزرع وهو وسط جنات لا حصر لها، ومع ذلك حقق الله له ما أراد وأعطاه البذر فبذر، وفي أقل من طرفة عين نمى البذر وعلى واستوى وصار أمثال الجبال الشامخات، فنال العبد ما أراد وتمنى. ثالث حديث: المؤمن إذا اشتهى الولد في الجنة كان حمله ووضعه وسنه في ساعة واحدة كما يشتهي، وهي مزية اختيارية لمن أرادها. فلعله هذا المؤمن حرم الولد في الدنيا وتقطع قلبه هو وامرأته سعيا وراءه دون جدوى، وفي الجنة تحقق له ما عجز عنه وتمناه. ولذا لما سئل ابن عباس: أفي الجنة ولد؟ قال: إن شاء. لكن هل يقف الأمر على حدود ما شاءه العبد وتمناه فحسب؟ كلا، بل يتفضل الله عليه بفوق ما تخيله وتمناه.
وليس ذلك لأعلى أهل الجنة منزلة بل لأدناهم منزلة. نعم والله. فعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن أدنى مقعد أحدكم من الجنة أن يقول له تمنى فيتمنى ويتمنى فيقول له: هل تمنيت؟ فيقول: نعم. فيقول له: فإن لك ما تمنيت ومثله معه. قال ضرار بن الأزور لخالد بن الوليد بعد معركة من معاركه في الشام: أيها الأمير، دعني أنا أحمل على القوم حتى تستريح أنت. فقال: يا ضرار، الراحة في الجنة غدا. ملذات بصرية. ثلاثة تذهب عنا الحزن: الماء والخضرة والشكل الحسن. وإذا كان هذا قول شاعر في الدنيا، فكيف الظن بالآخرة؟ مع أن الجنة ليس فيها على الإطلاق حزن، لكن المقصود أن هذه المشاهد في الآخرة تجلب أقصى درجات البهجة والسرور، وأنت تتقلب ما بين مشاهدة أنهار وتنزه في جنات وتطلع إلى حور حسان، وأعلاها النظر إلى وجه الله الكريم. ولنأخذ هذين المتاعين من المتع البصرية كمثال. 1. الحور العين. قال تعالى: وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون. وسميت بالحور على بعض الأقوال لأن البصر يحار فيها. واللؤلؤ المكنون هو اللؤلؤ المصون الذي لم يتعرض للمس والنظر، فلم تمسه يد ولم تخدشه عين، فأنت أول من تمس زوجتك الحورية التي خلقت خصيصا من أجلك، وتكون أول مخلوق ينظر إليها، وكأنها ظلت محفوظة لك تنتظرك على شوق لتستمتع بها وحدك وتستمتع بك. وقد وصف خدم أهل الجنة كذلك بنفس الوصف: اللؤلؤ المكنون، إشارة إلى أنهم رغم تفانهم في خدمة أسيادهم لم تذهب الخدمة محاسنهم في اللون والصفاء والبهجة. ووصفهم الله في موضع آخر: إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا. في الآية 3 إشارات: إشارة إلى كثرة خدمك في الجنة. روى البيهقي بسند صحيح عن عبد الله بن عمرو قال: إن أدنى أهل الجنة منزلة من يسعى عليه 1000 خادم، كل خادم على عمل ليس عليه صاحبه. وتلا هذه الآية: إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا. وإشارة ثانية إلى تفرقهم في حوائجك وخدمتك وذهابهم ومجيئهم تلبية لرغباتك. وإشارة ثالثة إلى ساعة الجنة. وكلمة كأمثال إشارة لما تشتهيه العين في الدنيا من مشهد اللؤلؤ وتلتذ به، وهو مجرد تشبيه لتقريب صورة الحسن والجمال للأذهان، لكن الحقيقة غير ذلك. فلا مقارنة بين اللؤلؤ والحور، فجمال الحور العين يعجز اللسان عن وصفه، ولا يستطيع الكلام بيانه، ولا العقل تصوره. ويكفيك من جمالها هذه الإشارة النبوية واللمحة المختصرة الموجزة في قوله صلى الله عليه وسلم: ولو اطلعت امرأة من نساء أهل الجنة إلى الأرض لملأت ما بينهما ريحا، ولأضاءت ما بينهما، ولنصيفها على رأسها خير من الدنيا وما فيها. فهل صار النصيف خيرا من الدنيا وما فيها لأنه لا يقدر بثمن؟ فما وصفه ونوعه؟ أم لأنه لامس الرأس التي لا تقدر بثمن؟ فما صفة هذا الجمال إذن؟ وما قدره؟ وكيف يقر قلب إنسان عن التسابق إليه؟ وأي مجنون يكسل عن المنافسة عليه؟ لكن جمال الحور مع ذلك ليس جمالا ثابتا،
بل جمال أخاذ يزداد جمعة بعد جمعة، لتلتذ العين بما لم تلتذ به من قبل، وتتجدد اللذة وهي ترى كل وقت جديدا من ألوان الحسن والجمال. والحكمة من هذا ألا تمل أبدا لذة الوصال كما هو الملل في الدنيا، ولا تسأم الجمال الذي لا تتكرر صورته جمعتين متتاليتين. واسمع ما نقله أنس بن مالك رضي الله عنه من أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن في الجنة سوقا يأتونها كل جمعة فيها كثبان المسك، فتهب ريح الشمال فتحثو في وجوههم وثيابهم، فيزدادون حسنا وجمالا، فيرجعون إلى أهلهم وقد ازدادوا حسنا وجمالا، فيقول لهم أهلهم: والله لقد ازددتم بعدنا حسنا وجمالا، فيقولون: وأنتم والله لقد ازددتم بعدنا حسنا وجمالا. قال النووي في شرحه لهذا الحديث: المراد بالسوق مجمع لهم يجتمعون كما يجتمع الناس في الدنيا في السوق، ومعنى يأتونها كل جمعة أي أسبوع، وليس هناك حقيقة أسبوع لفقد الشمس والليل والنهار. وخص ريح الجنة بالشمال لأنها ريح المطر عند العرب، كانت تهب من جهة الشام، وبها يأتي سحاب المطر، وكانوا يرجون السحابة الشامية. وجاءت في الحديث تسمية هذه الريح المثيرة أي المحركة، لأنها تثير في وجوههم ما تثيره من مسك أرض الجنة وغيره من نعيمها. وفي الحديث إشارة تذهل العقول وتلهب الأشواق، وهي أن جمال أهل الجنة يتصاعد كل جمعة ويتزايد من أسبوع إلى أسبوع، ولأن الجنة أبدية فمعنى هذا أن جمال أهل الجنة يتضاعف إلى ما لا نهاية، لتظل اللذة والمتعة في ازدياد مضطرد لا سقف له، وهذا ما لا تطيقه أو تتصوره العقول البشرية، حيث تلتقي النعم اللامحدودة بالعقل القاصر المحدود، فيكون العجز سيد الموقف حتى تدخل الجنة فتعاين ما وعدت به. في وصفها الرائع الذي ينفي عنها كل ما يخدج الجمال قوله تعالى: ولهم فيها أزواج مطهرة. قال ابن القيم: طهرت من الحيض والبول والنفائس والغائط والمخاط والبصاق وكل قذر وكل أذى يكون من نساء الدنيا، فطهر مع ذلك باطنها من الأخلاق السيئة والصفات المذمومة، وطهر لسانها من الفحش والبذاء، وطهر طرفها من أن تطمح إلى غير زوجها، وطهرت أثوابها من أن يعرض لها دنس أو وسخ. وقوله مطهرة أبلغ من طاهرة، لأنه أفاد التكثير وشدة الطهر. لكن هل سألت نفسك يوما من الذي طهرها؟ إنه الله جل جلاله، فليسرح خيالك في هذا الطهر الذي صنعه الله على عينه. قال صاحب البيان في استدراك لافت: فإنهن لم يطهرن من نجس بل خلقن طاهرات، كقولك للخياط: وسع كم القميص، فإنك لا تريد أن تقول أزل ما فيه من الضيق، بل المراد اصنعه ابتداء واسع الكم. ورجوعا إلى الحور. وأما باقي صفات الحور فلا داعي لذكرها، لأنها شيء يعلو على الخيال، ولذا لم يرد فيها وصف عن الكبير المتعال، ولا أرى ضرورة التعمق في وصفهن، لأن المقصد أن الله تعالى يعطي عبده في الجنة كل ما بلغ من الجمال منتهاه، وهو ما يجيب عن سؤال كثير من نساء اليوم يطلبن ما للرجال في الجنة، وما دروا أن هذه بعض متع الجنة، وأن الله قد يعطيهن إن اتقينا مثلها أو خيرا منها، وأن الله قادر على نزع هذه الشهوة من قلوب الرجال في الجنة، لكنه ضربها مثلا يصور به ما يجدونه من غاية اللذة هناك.
نظر عمر بن الخطاب رضي الله عنه إلى أعرابي يصلي صلاة خفيفة، فلما قضاها قال: اللهم زوجني بالحور العين. فقال عمر: أسأت النقد وأعظمت الخطبة. لن تشتري قصرا ب1 جنيهات، ولن تملك ضيعة واسعة بدراهم معدودات، وكذلك الجنة لن تملكها دون دفع الثمن السخي المستحق. يا سلعة الرحمن لست رخيصة، بل أنت غالية على الكسلان. يا سلعة الرحمن ليس ينالها في الألف إلا 1 لا 2. مر المجنون بزوج ليلى وهو جالس يصطلي النار في يوم شات، فوقف عليه ثم أنشد يقول: بربك هل ضممت إليك ليلى قبيل الصبح أو قبلت فاها، وهل رفت عليك قرون ليلى رفيف الأقحوانة في نداها. فقال: اللهم إذ حلفتني فنعم. قال: فقبض المجنون بكلتي يديه قبضتين من الجمر، فما فارقهما حتى سقط مغشيا عليه، وسقط الجمر مع لحم راحتيه، وعض على شفته فقطعها. فقام زوج ليلى مغموما بفعله متعجبا منه فمضى. هذا المجنون غار على ليلاه وهي امرأة تتقلب وتغضب وتشيب وتمرض، ثم هي في النهاية تفنى وتذهب، فكيف بالمبرأة من كل هذا، والتي تنتظرك من الآن وعلى أحر من الجمر؟ وإذا كنت ستموت فاعلم إن لم تكن تعلم أن أزواجك من الحور لا يمتن عند قيام الساعة ولا عند النفخة ولا أبدا، لأن الله خلقهن للبقاء لا للفناء، ولم يكتب عليهن الموت. فلو شاهدت عيناك من حسنها الذي رأوه لما وليت عنها لغيرها، ولو سمعت أذناك حسن غنائها هجرت فراش النوم عنك وجئتها، ولو ذقت من طعم المحبة ذرة عذرت الذي أضحى قتيلا بحبها. أخي، كيف لا تغار وتنافس الأبرار؟ وغيرك أمهل الحور نفسه وقلبه منذ زمن، وعانقها قبل أن يقابلها بأن دفع الثمن، وضمن وصالها في الجنة بكثرة الطاعات واطمأن. أما يحرقك أن غيرك قد سبق وظفر بالكنز قبلك؟ وإن كنت تغار فما علامات غيرتك؟ وأين أثرها على عزيمتك وقضاؤها على غفلتك؟ أخي، جد في لحاق القوم فقد سبقوك، وما زالت العروس معروضة في السوق، والمهر في متناول يديك وأمام عينيك، وإلا كان حالك مع ليلاك. أتبكي على ليلى وأنت أضعتها، فكنت كآت موته وهو طائع. النظر إلى وجه الله. خلق الله الخلق في الدنيا على هيئة لا تطيق رؤيته سبحانه، وإذا كانت الجبال الشامخات عجزت عن ذلك فكيف بالإنسان الضعيف؟ قال عز وجل: فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا. لذا جاء في الصحيح أن الله جل جلاله حجابه النور، ولو كشفه لأحرقت سبحات وجهه ما انتهى إليه بصره من خلقه. لكن الله يعطي أهل الجنة قوة خارقة ويغير خلقهم بالكلية ليتحملوا رؤيته سبحانه، بل يلتذون بالنظر إلى وجه الله عز وجل، فإنه أعلى نعيم أهل الجنة وأعظم لذة لهم، وهي الزيادة الواردة في قوله تعالى: للذين أحسنوا الحسنى وزيادة. وهذه هي آية المزيد المبشرة بيوم المزيد وزيارة العزيز الحميد، وهو اليوم الأعظم والأجل على الإطلاق، والذي تنتظره قلوب المؤمنين بكل لهفة وشوق. ففيه ترى الرب سبحانه وتعالى كما ترى شمس الظهيرة والقمر ليلة البدر. ولأن كل شيء في الجنة يختلف عن الدنيا، فزيادة الجنة تختلف اختلافا جذريا عن زيادة الآخرة. زيادة الدنيا دوما تكون
أقل من الأصل. فإذا أعطاك البائع مثلا زيادة على ما اشتريت شكرت له حسن صنيعه وكرمه لأنه منحك ما لم تدفع فيه شيئا، وإن كان شيئا لا يذكر، لكن زيادة الآخرة أكبر من الأصل ولا مقارنة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا دخل أهل الجنة الجنة وأهل النار النار نادى مناد: يا أهل الجنة إن لكم عند الله موعدا يريد أن ينجزكموه. فيقولون: وما هو؟ ألم يثقل الله موازيننا ويبيض وجوهنا ويدخلنا الجنة وينجنا من النار؟ فيكشف الحجاب فينظرون إليه، فوالله ما أعطاهم الله شيئا أحب إليهم من النظر إليه ولا أقر لأعينهم. قال الحسن: إذا تجلى لأهل الجنة نسوا كل نعيم الجنة. وإذا أردنا أن نعلم قيمة النظر إلى وجه الله ونقارنه بسائر نعيم الجنة فاسمعوا قول أبي حامد الغزالي: ولا تظنن أن أهل الجنة عند النظر إلى وجه الله تعالى يبقى للذة الحور والقصور متسع في قلوبهم، بل تلك اللذة بالإضافة إلى لذة نعيم أهل الجنة كلذة مالك الدنيا والاستيلاء على أطراف الأرض ورقاب الخلق، بالإضافة إلى لذة الاستيلاء على عصفور واللعب به. الطالبون لنعيم الجنة عند أهل المعرفة وأرباب القلوب كالصبي الطالب للعب بالعصفور التارك للذة الملك، وذلك لقصوره عن إدراك لذة الملك. لكن يبادرنا سؤال سئل عنه عبد الله بن عباس رضي الله عنه حين قيل له: كل من دخل الجنة يرى الله عز وجل؟ قال: نعم. وإن كان الأمر كذلك فأين التفاوت بين العباد إذن؟ وما الفارق بين السابق بالخيرات والمقتصد وبين من يدخل الجنة بغير حساب ومن يدخلها بعد 1000 عام من العذاب؟ والجواب: كلهم ينظرون إليه ولن يحرم أحد، لكن ما بين لذة نظر أحدهم وأخيه كما بين السماء والأرض، لأن لذة النظر إلى وجه الله يوم القيامة تابعة للذة معرفته ومحبته في الدنيا، فإن اللذة تتبع الشعور والمحبة، فكلما كان المحب أعرف بالمحبوب وأشد محبة له كان التذاذه بقربه ورؤيته ووصوله إليه أعظم. وتفاوت آخر بين أهل الجنة هو في معدل النظر، كما يقول ابن سعدي في قوله تعالى: وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة. قال: أي تنظر إلى ربها حسب مراتبهم، منهم من ينظر كل يوم بكرة وعشيا، ومنهم من ينظر كل جمعة مرة واحدة، فيتمتعون بالنظر إلى وجهه الكريم وجماله الباهر الذي ليس كمثله شيء. وقد جمع الله لأوليائه نوعي النعيم: نعيم التمتع بما في الجنة ونعيم التمتع برؤيته، وذكر سبحانه هذين النوعين في سورة المطففين فقال في حق الأبرار: إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون. قال ابن القيم: ولقد هضم معنى الآية من قال ينظرون إلى أعدائهم يعذبون، أو ينظرون إلى قصورهم وبساتينهم، أو ينظر بعضهم إلى بعض، وكل هذا عدول عن المقصود إلى غيره، وإنما المعنى ينظرون إلى وجه ربهم ضد حال الكفار الذين هم عن ربهم محجوبون ثم إنهم لصالوا الجحيم. ولهذا لما قارن مالك بن أنس بين عقوبة الحرمان ومكافأة النظر قال: لما حجب أعداءه فلم يروه تجلى لأوليائه حتى رأوه. وقال الإمام الشافعي: لما حجب قوما بالسخط دل على أن قوما يرونه بالرضا. ثم قال: أما والله لو لم يوقن محمد بن إدريس أنه يرى ربه في المعاد لما عبده في الدنيا. والثمن المدفوع غض البصر عن المحرمات ومنع النفس من تناول الشهوات
والخلوة بخدمة الله في الليالي المظلمات. ملذات نفسية روحية، وهو جانب خفي لا يعلم عنه كثير من خاطب الجنة اليوم، ويتعلق بالمتع النفسية واللذائذ القلبية، والتي لولا أن الله كتب على أهل الجنة ألا يموتوا لماتوا من عظيم ما تحويه قلوبهم من هذه اللذائذ. وهذه اللذة كسائر نعيم الجنة لا يستطيع عقلنا القاصر فهمها أو إدراكها، بل ليس لنا إلا أن ندعها لوقتها حين يتعرف كل منا عليها بنفسه، فهي اللذة النهائية والنعيم الحقيقي ومدار البحث وزبدة المخاض. وما باقي نعيم الجنة إلا حواشي وزيادات. قد تجد اثنين يسكنان قصرا فارها لم ترى العيون مثله، الأول ينتظر عروسا تزف له خلال ساعات فهو في قمة السعادة والبهجة، والثاني سيطرد خلال ساعات من هذا النعيم إلى العراء. ترى هل يكون حال الاثنين واحدا مع أنهما يسكنان نفس المكان؟ لا ريب أن ذلك المكان يكون على الأول جنة لما يخالط قلبه من البهجة، بينما هو جحيم على الثاني لما يساوره من القلق والاضطراب. فالجنة مأخوذة من كلمة جنة بمعنى ستر وأخفى، وهي في حقيقتها ذلك الشعور الداخلي الجميل المستور عن الآخرين يشعر به صاحبه وينعم ولا يطلع عليه أحد من الناس. وإليك بعضا من هذا اللون من النعيم. 1. وداع الحزن. قال تعالى على لسان أهل الجنة: وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. قال الزجاج: أذهب الله عن أهل الجنة كل الأحزان ما كان منها لمعاش أو معاد. ما كان من الحزن لمعاش مثل حمل هم الرزق ومقاساة الفقر ومعاناة المصائب والبلايا والأسقام، ومن الحزن للمعاد خوف دخول النار والجزع من الموت وخشية عدم القبول أو المؤاخذة بالسيئات والوجل من سوء الخاتمة. ولم يخصص الله في هذه الآية نوعا دون نوع، إذ أخبر عن أهل الجنة أنهم جمعوا جميع ألوان الحزن بقولهم هذا. وفيه إشارة إلى أن أهل الجنة هم أهل حزن وبلاءات في الدنيا، حتى قال إبراهيم التيمي: ينبغي لمن لم يحزن أن يخاف أن يكون من أهل النار، لأن أهل الجنة قالوا: الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن. وينبغي لمن لم يشفق أن يخاف أن لا يكون من أهل الجنة، لأنهم قالوا: إن كنا قبل في أهلنا مشفقين. لكن ذلك كله يضمحل يوم القيامة، بل يورث غاية النعيم ومنتهى السرور في الآخرة، كما في بشرى رسول الله صلى الله عليه وسلم: يؤتى بأشد الناس بؤسا في الدنيا من أهل الجنة فيصبغ صبغة في الجنة، فيقال له: يا ابن آدم، هل رأيت بؤسا قط؟ هل مر بك من شدة قط؟ فيقول: لا والله يا رب، ما مر بي بؤس قط ولا رأيت شدة قط. 2. وداع الغل والحسد. قال تعالى حاكيا عن أهل الجنة: ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سور متقابلين. ونزع الغل في الجنة هو أن يطهر الله نفوس أهل الجنة من الانفعال بخواطر الشر التي يدخل من ضمنها الغل، والتعبير عن المستقبل بلفظ الماضي ونزعنا للتنبيه على تحقق وقوعه. فما أنزلهم الله دار كرامته إلا بعد أن نزغ الغل والحسد من قلوبهم فتمتعوا بالجنة.
وقابلوا إخوانهم هناك على السرر متلذذين بالنظر إليهم، وفي مقابلة وجوههم لوجوه بعض كانت سلامة صدورهم ونزع الغل من قلوبهم، ولو لم يفعل ذلك لفقدوا لذة الجنة. إذ يرى المظلوم ظالمه سارحا في الجنة مستمتعا بها، فيبقى في نفسه شيء ليتدابروا ويتقاطعوا، وهل في الجنة قطيعة؟ قد فضل الله عز وجل بين أهل الجنة في المنازل، ورفع بعضهم فوق بعض درجات، لكنه لما نزع الحسد من قلوبهم ظن أدناهم منزلة فيها وأقربهم عهدا بدخول الجنة أنه أفضلهم منزلة وأكرمهم درجة وأوسعهم دارا، فقرت عينه وطاب عيشه وذهب غمه. وهل يتصور أصلا وجود هم هناك؟ قال صلى الله عليه وسلم في وصف أهل الجنة: قلوبهم على قلب رجل واحد، لا اختلاف بينهم ولا تباغض ولا تحاسد. لكن متى وأين تتم عملية التطهير هذه؟ يتم عند القنطرة التي بين الجنة والنار، وهو جسر يسميه بعض العلماء بالصراط الثاني، وهي المرحلة الأخيرة قبل دخول الجنة. قال صلى الله عليه وسلم: يخلص المؤمنون من النار فيحبسون على قنطرة بين الجنة والنار، فيقتص لبعضهم من بعض مظالم كانت بينهم في الدنيا، حتى إذا هذبوا ونقوا أذن لهم في دخول الجنة. 3. وداع الفزع. قال تعالى: وهم من فزع يومئذ آمنون. فإن سألت كيف نفى الفزع عنهم هنا وقد قال قبلها بآيتين: ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله. أجيب على ذلك بجوابين. الأول: الفزع هو الرعب الحاصل ابتداء من نفخة الصور من معاينة أهوال القيامة، ولا يكاد يخلو منه أحد بحكم الفطرة البشرية، وإن كان المحسن يأمن وصول أي ضرر منه إليه. الثاني: أن هذا الرعب لا يحصل للمؤمنين الفائزين لقول الله تعالى: إلا من شاء الله، ومن هؤلاء المؤمنون الذين لن يحدث لهم أي فزع أو اضطراب. ويشهد لهذا قول الله تعالى: لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون. وهي آية جامعة مانعة، لأن الرجل إذا علم أنه لا يمسه السوء كان فارغ البال، وإذا لم يحزن بسبب فوات الماضي كان في أحسن حال، فحينئذ يكون قد سلم من كل الآفات، ولا يكون ذلك في مكان إلا في الجنة. 4. وداع السخط. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى يقول لأهل الجنة: يا أهل الجنة، فيقولون: لبيك ربنا وسعديك، والخير في يديك. فيقول: هل رضيتم؟ فيقولون: وما لنا لا نرضى، وقد أعطيتنا ما لم تعط أحدا من خلقك. فيقول: ألا أعطيكم أفضل من ذلك؟ فيقولون: يا رب، وأي شيء أفضل من ذلك؟ فيقول: أحل عليكم رضواني فلا أسخط عليكم بعده أبدا. وهو قول الله تعالى بعد أن ذكر نعيم الجنة: ورضوان من الله أكبر، ذلك هو الفوز العظيم. قال ابن عباس: أكبر مما يوصف. وأتت به الآية منكرا غير معرف، بمعنى أن أي شيء من رضاه عن عبده فهو أكبر من الجنة وما فيها، كما قيل: قليل منك يكفيني، ولكن قليلك لا يقال له قليل. وفي التنكير إشعار بالتعظيم،
ولهذا جيء باسم الإشارة البعيد ذلك لكون المشار إليه بعيد المكانة ومرتفعا ارتفاعا مجازيا كناية عن الشرف والعظم والفخامة. وقد سمى الله كبير خزنة الجنة رضوان، وهو اسم مشتق من الرضا، ليكون أول ما يستقبل أهل الجنة الرضا الفياض بكل صورة اسما ومعنى، وهو ما ذهب إليه الإمام الرازي عند تفسيره قول الله تعالى: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. فقال رحمه الله: وأما عند أصحاب الأرواح المشرقة بأنوار جلال الله تعالى فتحت قوله رضي الله عنهم ورضوا عنه أسرار عجيبة لا تسمح الأقلام بمثلها، جعلنا الله من أهلها. وقوله ذلك الفوز العظيم، فالجمهور على أن قوله ذلك عائد إلى جملة ما تقدم من قوله لهم جنات تجري إلى قوله ورضوا عنه. وعندي أنه يحتمل أن يكون ذلك مختصا بقوله رضي الله عنهم ورضوا عنه، فإنه ثبت عند أرباب الألباب أن جملة الجنة بما فيها بالنسبة إلى رضوان الله كالعدم بالنسبة إلى الوجود. لكن ما هو طعم هذا الرضوان؟ وما مذاقه في القلب؟ وكيف ستشعر النفس به؟ والجواب لا أحد يعلم ولا أحد يستطيع أن يتخيله. لكن ما نعلمه أكيدا من هذه الآية أن المتع الروحية في الجنة وعلى قمتها رضوان الله أعلى وأشرف من المتع الحسية ولا مقارنة. قال أحمد بن حرب: أحدنا يؤثر الظل على الشمس ثم لا يؤثر الجنة على النار. وما خفي كان أعظم. وأما النوع الرابع من النعيم فهو مجهول، وهو ما أخفي عن عموم الفائزين، واختص الله به مجموعة من عباده وآثرهم به. وإذا كان الله تعالى قد قال: متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان. والاستبرق هو ما غلظ من الديباج وخشن. فإذا كانت البطانة التي غابت عن الأعين هكذا فما ظنك بالظاهر؟ قيل لسعيد بن جبير: البطائن من استبرق، فما الظواهر؟ قال: هذا مما قال الله: فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. وكلما على الثواب في الجنة كلما كان خفيا لا يطلع عليه أحد إلا صاحبه. قال كعب مجيبا عمر بن الخطاب رضي الله عنه حين سأله عن أعلى أهل الجنة منزلة: يا أمير المؤمنين، ما لا عين رأت ولا أذن سمعت، إن الله جل ذكره خلق دارا جعل فيها ما شاء من الأزواج والثمرات والأشربة ثم أطبقها فلم يرها أحد من خلقه لا جبريل ولا غيره من الملائكة. ثم قرأ كعب: فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. قال: وخلق دون ذلك جنتين وزينهما بما شاء وأراهما من شاء من خلقه. ثم قال: من كان كتابه في عليين نزل في تلك الدار التي لم يرها أحد، حتى إن الرجل من أهل عليين ليخرج فيسير في ملكه فلا تبقى خيمة من خيم الجنة إلا دخلها من ضوء وجهه،
فيستبشرون بريحه فيقولون: واها لهذا الريح، هذا ريح رجل من أهل عليين قد خرج يسير في ملكه. متعة النجاة. واسمع هذه القصة القرآنية الرهيبة. قال قائل منهم إني كان لي قرين يقول أئنك لمن المصدقين أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمدينون. قال هل أنتم مطلعون فاطلع فرآه في سواء الجحيم قال تالله إن كدت لتردين ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين. أفما نحن بميتين إلا موتتنا الأولى وما نحن بمعذبين إن هذا لهو الفوز العظيم. إنها قصة أليمة ممتلئة بالشجون والعبر، وجيء بها بصيغة الفعل الماضي مع أنها واقعة في المستقبل لتفيد تحقيق وقوع ذلك حتى كأنه قد وقع. يقول صاحب الجنة لإخوانه من ساكن القصور: هذه قصتي مع صاحبه، كنت مؤمنا مصدقا وما زال مكذبا منكرا للبعث حتى متنا فبعثنا، فوصلت أنا إلى ما ترون من النعيم ووصل هو إلى ويلات سقر. فهيا بنا، هل أنتم مطلعون لننظر إليه فنزداد بهجة وسرورا بما نحن فيه ونعاين وعد الله له كما شهدنا وعد الله لنا؟ والاستفهام بقوله قال هل أنتم مطلعون يشير إلى العرض الذي عرضه على رفاقه في الجنة أن يطلعوا على قرينه، وهو موقن بأن خازن النار سيجيبه إلى طلبه، لأن الله وعد أهل الجنة ولهم ما يدعون. ولما أجابه أصحابه إلى دعوته انطلقوا مسرورين في جولة للاطلاع على أهل النار، فرآه ورأوه في وسط العذاب وغمراته، والنار محيطة به من كل جانب. قال كعب: إن بين أهل الجنة وبين أهل النار كواه، لا يشاء رجل من أهل الجنة أن ينظر إلى غيره من أهل النار إلا فعل، ولولا أن الله عز وجل عرفه إياه ما عرفه، فقد تغير لونه وهيئته لشدة ما نزل به من العذاب. وحين رأى قرينه قال له لائما وفي نفس الوقت شاكرا نعمة الله أن نجاه: تالله إن كدت لتردين، أي توقعني في الردى والهلاك بإلحاحك في صرفي عن الإيمان، ولولا نعمة الهداية وتثبيت الله لكنت من المحضرين معك في العذاب. ويا له من مشهد ضاعف سرور أهل الجنة، ولو لم يكن من نعيم أهل الجنة إلا هذه النجاة لكفتهم وفاضت عليهم. وإن صاحب الجنة لا يعرف حقيقة النعمة التي يرفل فيها حتى يرى المحرومين منها، فكيف لو رأى الغارقين في أشد العذاب ولهيب النار؟ وعندها يحمد الله الذي عافاه ونجاه ووقاه. ومضاعفة سرور أهل الجنة كشف عنها أبو حامد الغزالي حين قال: ففرح أهل الجنة إنما يتضاعف إذا تفكروا في آلام أهل النار. أما ترى أهل الدنيا ليس يشتد فرحهم بنور الشمس مع شدة حاجتهم إليه من حيث إنها عامة مبذولة، ولا يشتد فرحهم بالنظر إلى زينة السماء وهي أحسن من كل بستان لهم في الأرض يجتهدون في عمارته، ولكن زينة السماء لما عمت لم يشعروا بها